السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعة للحلويات السهلة والاقتصادية. حلوى هذه تذوب في الفم ب 250 غرام من الزبدة. عملت نوعين، هذا النوع الأول فيه نصف الكمية، فيها 50 حبة، والنوع الثاني خليته الفيديو القادم هكذا حتى لا يكون الفيديو طويل. نخليكم تشوفوا الفيديو، فرجة ممتعة إن شاء الله. عملت 250 غرام من الزبدة. الزبدة ضروري تكون طرية، اذا نسيتوا باش تخرجوها من الثلاجه حطوها على حمام مائي وخليوها تطرى، النار تكون مطفيه عاد تستخدموها باش تندمج لكم بسرعه مع المكونات الاخرى. ضفت 3 كؤوس من السكر الناعم وخليوهم يتضربوا حتى اللي يولي هيدا الخليط فاتح. من بعد نضيفوه في البيض ضيفوه تدريجيا حبه تلو الاخرى حتى تدخل حبه، عاد نضيفوه الحبه الثانيه ونخليوه هيدا يتضرب على اقصى سرعه. زدت ملعقتين صغار من لافاني أو ملعقة كبيرة مملوءة جيدا من لافاني وقشور ليمونتين. الكمية اللي عندنا بزيادة عملوا ليمونتين يكونوا متوسطين. والآن زدت الحبة الأخيرة من البيض ونتأكدوا من الجوانب، نعاود ندخلوهم هكذا مليح. هبطت مليح كامل الجوانب، نعاود نخلي هذا الخليط يزيد يتضرب شوية. كما شفتوا تضاعف الحجم تاعو ولا الله يبارك بزياده. الان نبدا نضيف 200 مليلتر من الزيت ضيفوها هكذا كي الخيط كما اللي تكونوا تعملوا في المايونيز. ودربوها هيدا على اقصى سرعه. انني مسرعه في هذه المرحله الفيديو. غربلت كذلك الفارينه، عملت 970 غرام من الفارينه اللي غربلتها ونبدا نضيفها هكذا تدريجيا. 970 غرام من الفارينة جاتني هذاك هو، مع 15 غرام من الخميرة الكيميائية حتى هي نغربلها ونضيفها. إلا كنتو تعملوا هيدا بالبتران عملوا الكا، اما إلا عملتو بيديكم ما تعجنوهاش غير بلا سباتول وخلطوها حتى الاخير ولموها شويه بيديكم. لموا غير باطراف اصابعكم. المكونات غير اللي تخلطوا مع بعضهم بعض، نحبسوا لي بتران ما نعجنوهاش بزاف. ما قطعتش في هذا الفيديو، خليته كما اللي صورته خليته هيدا باش تشوفوا باللي ما عجنتهاش بزاف. العجينه لازم تكون طريه وما تتلاصقش في اليد. الا شفتوا بلي راه يخصها الفارينه ولا تلصق لكم في يديكم زيدوا شويه فارينه. شكلتها هكذا الى كوريات، بعدوا بين الحبه واختها. الفرن راه يسخن على 180 درجه. عملتهم في الرف الوسطاني حمارهم من تحت، عاود شعلت لهم النار من الفوق خليتهم ياخذوا لون خفيف وخرجتهم. ذوبت كذلك هكذا الشوكولا، 50 غرام من الشوكولا. عملت غير في نصف الحبه هيدا الشوكولا، ممكن تغطسوا كامل النص من فوق ومن تحت، انا عملت النصف الفوقاني فقط. هاد الشوكولا ما زدت معها والو، هذه شوكولا الوجدان اللي بذوق البندق. كي ذوبتها جاتني خفيفه خليتها هيدك ما زدت معها والو. اما اذا شفتوها بلي تجي متماسكه لما تذوبوها ضيفوا معها ملعقه من الزيت وملعقتين من الحليب وقعدوا تحركوا فيها حتى اللي تذوب، حتى اللي تنحل وتجي خفيفه. خليت الشوكولا نشفت في الثلاجه، جمدت في الثلاجه. ونصف الاخر مسحته بالقليل من العسل وزدت له الجلجلان يكون مقلي محمص. وبالشوكولا اللي كانت باقيه في لي بول لصقت هاد لي بابيون اللي راهم ينباعوا واجدين. هذه كانت وصفه اليوم، تجي روعه، تجي تذوب في الفم، تجي بريزونطابل. نتمنى تجربوها وتخليوا لي ارائكم. اذا عجبتكم الوصفه عملوا لايك واشتراك، فعلوا الجرس اللي بجانب الاشتراك ليصلكم كل جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم.